السلام عليكم. مرحبا يا حجي. اللهم صل على النبي حولك وحواليك. إيه ماسك عكازي وراقد مركب على الخامس وطاير؟ قول لي. اقول لك؟ وإذا ما قلت لخم مخم ما بدي هالقدب، لف برم ما بريد، لاني اكثر انتم بس نحكي لكم الصح بتسكر. بدي احكي الصح انا. لك انا برنامج مسابقات بلا لا. مسابقات شو؟ اسال واربح. ما بدي اربح. الله يرضى عليك. ما بصير. ما بهمنا شيء. جبر بخاطري. الله يرضى عليك. الله يجبر بخاطرك. الله يجبر بخاطرك. نحن هالشغلات عنا عيب يا عم. ليش؟ لا يا حبيبي. عيب عيب عيب. روح الحق الجهال، الله يرضى عليك. جهال؟ ايه يعني الشباب، نحن ما خرج الشغله. طيب. الله يرضى. بس سؤال. تفضل. في سورة بالقرآن تقول قل أعوذ برب الفلق من بعد بسم الله الرحمن الرحيم، كمل لي إياها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله. من الحاسد إذا حسد. صدق الله العظيم. مثل حكايتكم إذا عم تحسدوا الناس. أنا عم بحسد؟ إيه مثل حكايتكم. ربحت معنا 50,000. ما بريد. ما بريد، اعطيهم للجامع لبيت الله. طب اسلمك اياهم انت اعطيهم. مشي. الله يجزيك معلش شغله بس. الله يجزيك. ابو ايش جنابك؟ ابو عبد القادر يوسف أبو عبد عويجة. القادر. عمي يوسف، هلا انت اتهمتني، والاتهام الباطل لاني ما يعاقب فيه امام رب العالمين. لما بتقلي حاسد اذا حسد، اذا انت تتهمني بانني حاسد، فلذلك اقول لك في هذه الايام الفضيله سامحك الله. الله يسامحك خيو، الله يكرمك، الله يكرمك. السلام عليكم. الله هدول للجامع نقضي نقضي مشان نعطيهم بتوزعهم فورا. السلام عليكم.